ما انا جيت بحذاكم ساعة خاطر عائلة غريبة شوية وعجيبه شويه. مسيو، انت تحب النادي الافريقي؟ انا نحب ال club على الاخر. علاش متواجد اليوم؟ متواجد خاطر الترجي تلعب باسم تونس وجيت نشجع، فهمني، وجيت مع برشا اصحابي يحبوا الترجي وانا بعيد 5 سوايع جيت نسوق وقلت خلينا نعملوا جو مع بعضنا، جو تونسي، وعندي معناها عندي عام ما روحتش لتونس، قلت خلينا نفرح بالتوانسه لهنا، فهمني. جو تونسي والمدام يمانيه. والمدام يمانيه. مدام ولابسه مريول تونس، كنت توريني. تحيا تونس، احلى بلاد. وشنو هو الفريق اللي تحبه في تونس؟ افريقي طبعا. النادي الإفريقي. مع راجلي نتهنى على روحي. رغم هذا جيت للمباراه. جيت للمباراة نشجع تونس خاطر ما احنا متوانسه، نحبهم برشا. الله يخليك. بخلاف النادي الافريقي عندنا زاده ال pôle نتاع النجم الرياضي الساحلي، كان juste دخلنا شوية في الكادر. انت شنو تحب؟ نحب l'Étoile، نجم الساحلي. كيف كيف جيت؟ هاي جينا من بعضنا، احنا نسكن قراب وجينا من بعضنا 5 سوايع ونشجعوا الترجي وتحيا تونس وان شاء الله مربوحه الترجي. باش تشوفوا الماتشات الكل ولا باش تشوفوا juste ال match؟ الماتش هذا ان شاء الله، الماتش هذا. تشيلسي. انت؟ جينا على خاطر الترجي توا قاعدة في اسم تونس واحنا بلادنا تونس باش نشجعها. وانت شنو الجمعية اللي تحبها؟ نجم. النجم، واضح. اسمح لكم و merci beaucoup. يحب الافريقي. تحب الافريقي زاده؟ يحب الافريقي. وانت؟ انا حب افريقي. ورغم هذا جيت تتفرج في الترجي. Yeah. كلنا توانسه. كنا توانسة. كلنا توانسة.